السلام عليكم. اليوم جايتكم من وولمارت. أنا ما أحب أصور الناس، أحب أحافظ على خصوصيتهم مثل ما أحافظ على خصوصية نفسي، فلذلك أصور دائما تلاحظوني يعني بدون الناس. المهم هسه نرجع للفيديو. شوفوا اليوم ايش لقيت بالوولمارت، باع الشغلات اللي نزلت اللي تجنن. صار هواي طبعا ما جاي من الوولمارت لأنه بعيد عن بيتي. شوفوا الجمال، شوفوا الشغلات، يعني هاي شنو؟ هاي مال السفر، مال عزومات، هيك تحطون لكل شخص له يعني فد حاجة وحدة، مثلا تحطوا له عسل على الريوق تحطون وحدة، بس مو هذا العسل، هذا عسل حار، أو مثلا تحطون كاتشب هيك وحدة لكل شخص، فد شي يعني يجنن و cute. شوفوا من هاي، طبعا هاي أخذتها، كنت مسوية سلطة للشغل، كان عندنا احتفالية فسويت سلطة وأخذت هاي الصلصة ودرتها عليها كلها، طبعا كانت خرافية كلش طيبة. شوفوا الأنواع اللي موجودة، يعني أنواع وأشكال تجنن تجنن تجنن، كلش حلوة جدا. عجبتني هاي الفقرة مالتهم الجديدة. طبعا اكو barbecue sauce، اكو اللي هو عندنا احنا الصاص، اكو كاتشب، اكو اشكال والوان. قولوا لي اذا عجبتكم هاي الشغلات الجديدة اللي نزلت بوالمارت، كتبوا لي بالفيديو.